الآن الكلمة لأحد فرسان الدائرة الخامسة وهو الأخ خالد الطاحوس. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أشكر حقيقة كل من تجمع اليوم للوقوف مع سجين الحرية نهار الهاجري. ولمن لا يعرف نهار الهاجري، نهار الهاجري هو أحد أبطال المقاومة الكويتية الذي سطر أروع أنواع النظام آبان الاحتلال العراقي، ودافع عن الكويت وعن أهل الكويت، ودافع عن هذه الأرض آبان الاحتلال العراقي. وبالتالي هذا الرجل الذي لم تبقى جهة من الجهات اللي كانت مشرفة على عملية المقاومة إلا ووجهت كتب شكر لنهار الهاجري. اليوم نهار الهاجري عبر عن رأيه في ساحة الإرادة. ذاك اليوم عبر عن رأيه بطريقة الخاصة، وجاب علم إيران وقال بأن هذه الدولة هي سبب ما يجري في الكويت أو في المنطقة العربية، وهذه وجهة نظر وحرية تعبير. والرجل قال في التحقيق: أنا لم أحرق العلم، لكنني جلبت العلم وعبرت عن رأيي تجاه إيران، وهذا أمر طبيعي. وهم أيضا في إيران وفي أي دولة في العالم يعبرون عن وجهة نظرهم بطريقة أو بأخرى. لذلك أنا أعتقد اليوم بأنه حجز نهار بهذه الطريقة أمر غير مقبول وفي مصادرة للحريات، وهذا أمر لا يمكن قبوله. احنا صارنا سنتين ننزل في ساحة الإرادة وساحة الصغار، ندافع عن المؤسسات الدولة، وندافع عن الدستور، وندافع عن القانون، وندافع عن حريات الناس. نأتي اليوم ونتفاجأ بإجراء غير مقبول بالنسبة لنا تجاه نهار الهاجري. لا نقول هذا كلام غير مقبول، وأنا أعلي سقفي إلى رئيس الحكومة وأقول له ما يحدث مع نهار الهاجري أمر غير مقبول ولا يمكن قبوله. احنا لما يتغير تسقط مؤسسة الفساد، اللي نتمناه أن يتغير الإطار العام وتتغير الهيكلية ويتغير النهج تجاه أبناء الشعب الكويتي. وإحنا قلناها ونقولها اليوم: اللي بيننا وبين السلطة هو الدستور، وغير هذا الكلام مرفوض ولا يمكن أن نقبله. لذلك كلامنا واضح. احنا نقول بأن ما يجري إلى نهار الهاجري أمر لا يمكن قبوله، ولن نقبل، وسنذهب إلى أبعد مدى في قضية المساءلة السياسية بأي طرف كان في هذا الجانب. لذلك احنا نتمنى من هذا المكان وأنا أوجه كلامي إلى رئيس الحكومة جابر المبارك: نهار الهاجري يجب أن يخرج من معتقله، هذا معتقل ويجب أن يخرج، ونحن مع تطبيق الدستور والقانون، لكن ضد التعسف في تطبيق الدستور والقانون. وأنا أقول حق نهار الهاجري: ترى منت الحالة كلنا نهار الهاجري. وشكرا.